بون هنا عندكم هاد لي فيش دو ليكتور ديال ثلاثة ديال لي رومون اللي شفنا. هنا فيش دو ليكتور ديال لا بواط ا ميرفاي، يعني فيها قاع لي دوني ديال لا بواط ا ميرفاي. تيتر دو لوفر هو لا بواط ا ميرفاي، دات d'écriture et date du parution، يعني الوقت اللي ظهرت فيه هاد الرومان في 1952 et publié en 1954. siècle, l'auteur et siècle. هنا أحمد الصفراوي الفانتيام سيكل، يعني القرن العشرين. هنا أحمد الصفراوي. هنا لو جونغ رومان اوتوبيوغرافي. علاش قلنا رومان اوتوبيوغرافي؟ حيت أحمد الصفراوي هو اللي كيلعب الدور ديال، يعني هو البيرسوناج، هو المؤلف ديال الرومان. Narrateur Sidi Mohamed. Point de vue aux focalisations. Un point de vue interne، يعني داخلي، يعني هنا les temps des verbes. هنا عندنا l'imparfait. هنا le présent. Le registre de langue. هنا عندنا langue courante، يعني اللي كيكون adapté faire le grammaire conjugaison، يعني les informations qui sont bien homogènes. Le nombre de chapitres. هنا 12 chapitres في la boîte à merveille. Nombre de saisons on a 3، يعني هنا كنقصدو الفصول، يعني l'hiver, le printemps, l'été. هنا l'âge du narrateur كان 6 ans، يعني القصة بدات ملي كانت عندو 6 سنين. durée du récit presque une année، يعني الغيسي، يعني الحكاية وصلت حتى العام تقريبا ديال هو كيدون في لي زانفورماسيون ديال ليستوار ديالو. هنا لي بيرسوناج برينسيبو. هنا عندنا سيدي محمد. هنا بحال قلنا العناصر الأساسية. سا مير زبيدة، الأب ديالو عبد السلام، لا فوايونت هي الشوافة. دريس، رحمة، زينب، فاطمة، بزيوية، ولالا عيشة، والفقيه. هنا لي زيفينمون بيرتورباتور. هو ملي كانوا داك الأب ديالو فقد الكابيتال ديالو. الأب ديال أحمد الصفراوي كان فقد الكابيتال، يعني فقد راس المال ديالو. هنا لي فيغور دو ستيل. عندنا لا كومباريزون، لا ميتافور، ليبربول. عندنا لي فيغور دو ستيل تما راجعوهم. عندنا الكونتوني دو لا بواط، دي اوبجي اوردينير، hétérocilité. هنا symbolisme, fonction de la boîte. La boîte lui permet de s'évader du monde réel. Grâce à sa boîte, il se sentira moins seul et moins triste. هنا قال لك هنا هاد لا فونكسيون، شنو الدور ديال هاد لاباط اللي كانت عند احمد الصفراوي؟ هي كتخرجو من ديك الوحده، يعني من ديك الوحده اللي كان كيعاني بها، يعني كانت كتنقص ليه من الوحدانيه ديالو. هنا التام قلنا لا فامي، لا سوليتود. التام اللي كان هو ديال العائله والوحدانيه ديال اللي كان كيعاني منها احمد الصفراوي. هنا ليو ديكري فريكون. هنا كنقصدو الاماكن اللي كانوا كيوقعوا فيهم لي زاكسيون، لي زيفينمون اللي شفنا في هذا الغومون. عندنا دار الشوافه، مسيد، لو بان مور، يعني الحمام، لا ميزون. الدار ديال لالا عيشة، القيصرية، لي غو، يعني هنا الأزقة، و لو شامبر دو رحمة، هنا الغرفة ديال الرحمة، والسوق، اكسيتيرا. هنا المدينة ديال الحكاية، يعني لا فيل دو ريسي هي مدينة فاس، يعني ملي كنقولو لا فياي فيل هي ديك المدينة القديمة. فياي هي قديمة. Le prénom du père, son métier, né Abdeslam, and différentes. Dénouement et situation finale. La situation finale ou le retour du père et la réouverture de la boîte. يعني هنا لا سيتياسيون فينال النهايه كانت بالعوده ديال الاب ديالو، يعني مورا ما كان فقد الكابيتال ديالو ورحل باش يمشي يجني المال وعاود يرجع. حيت في ديك المدينه ديال فاس في ديك الساعه ملي فقد الكابيتال ديالو نورمالمون مبقاش عنده شي حاجه يعني يعتمد على داكشي، علاش هو حاول يهاجر
لمكان آخر باش يجني أموال ويرجع. هنا قلنا لا كاركتيرستيك دو بيرسوناج برينسيبال، يعني البيرسوناج برينسيبال هذا هو احمد الصفراوي. من لي كاركتيرستيك ديالو يعني دوك الصفات ديالو اللي عنده هو لا سوليتود، يعني الوحدانيه، وكان كيحاول يرجع ديك لا بواط ميرفي، كان كيرجع لو موند ديالو فونتاستيك، يعني داك العالم افتراضي ديالو بالنسبه لديك لا بواط. كان كيحس براسو مزيان فقط من داك الخيال ديالو، حيت كانت عنده ليماجيناسيون، كان غيفور. يعني احمد الصفراوي كان غيفور، يعني كان عنده احلام، كان عنده ليماجيناسيون، كان كيبقى يجلس وكيبقى يتخيل شي حوايج انهم غادي يتحققوا ليه، وكان دوك لي زوبجيكتيف كيحطهم في ديك لا بواط. هنا déclencheur du récit, la nuit, l'ordre de présentation des personnages, ceux qui ont participé à nourrir le monde fantastique. l'ordre de le personnage كيفاش هو في الحكايه رتب هاد لي بيرسوناج بواحد لوردر ديال كيفاش هما العلاقه ديالهم مع احمد الصفراوي. كوم سا هو دار داك لا بريزونطاسيون ديالهم، الترتيب ديالهم، يعني من كنزة الشوافة، الأم ديالو رحمة اكسيتيرا، العلاقة ديالو زينب اللي كانت قريبة ليه في لاج. هنا لا ديسكريبسيون، هنا لا ديسكريبسيون كنقصدو بها الوصف. هنا سو فون ديناميك، لو شون ليكسيكال. لو شون ليكسيكال هنا عندنا لا ماجي، لوغور، ديزيسبوار. دونك هنا كانت أكثر في ليماجيناسيون، يعني كان كيعتمد على ليماجيناسيون أحمد الصفراوي. لو جونغ دو ليتيراتور، هنا هادي ليتيراتور ماروكان ديال ليكسبرسيون فرونسيز، يعني هذا الأدب يعني المغربي باللغة الفرنسية. وهنا الغولاسيون افيك زين، ديك لا غولاسيون كانت كونفليكتويال، يعني كانت ديجا بيرتوربي اونتر او، كان بيناتهم صداع وما كانوش كيتحاملوا. هنا عاوتاني عندنا لو ديرنيير جور دان كوندامني. هنا شفنا الريزومي ديال لي دوني، يعني كاع دوك لي زانفورماسيون اللي ممكن يتحطوا كاينين هنايا. يعني هادي كتسمى لا فيش دو ليكتور، لا فيش دو ليكتور ديال لا بواط ا ميرفاي كامله. هنا هادي لا فيش دو ليكتور ديال لو ديرنيير جور دان كوندامني ديال فيكتور هيغو. هاد الفيش دو ليكتور هادي عندنا هنا لوتور سياكل، يعني هنا لوتور هو فيكتور هيغو، لو سياكل هنا القرن العشرين، تيتر دو لوفر هو لو ديرنيير جور دان كوندامني. هنا لا دات دو باريسيون، لا دات وقتاش ظهرت هاد الغومون في 1829. هنا لو جونغ رومان تيز، la forme narrative. هنا les types de texte، هنا texte narratif ou argumentatif. Le narrateur هنا un condamné à mort، يعني محكوم عليه بالإعدام. هنا النومبر دو شابيتر 49 شابيتر. كما تعرفوا أن لو ديرنيير جونغ لو ديرنيير جور دان كوندامني هو أكثر غومون تقريبا في لي شابيتر شفتو فيها 49 شابيتر، العكس ديال لا بواط ا ميرفاي اللي شفتو فيها غير 12 شابيتر. هنا lieu de séjour d'un condamné، هنا البيساتر، لو كونسيرجوري، لوتيل دو لا فيل. هادو هما السجن اللي كان كيدوز منه هاد المحكوم عليه بالاعدام، كان داز من البيساتر والكونسيرجوري ولوتيل دو فيل. هنا l'indice de l'énonciation، عندنا pronom personnel، l'adjectif possessif. هنا لو pronom personnel هنا هو جو، يعني كان كيدوي بجو، يعني كيدوي على راسو. وهنا بما، يعني ديال لا بوسيسيون ديال الامتلاك. هنا التيز ديفوندو، هنا l'abolition de la peine de mort. الregistre هنا pathétique، la tragique et lyrique.
On a le portrait physique, condamné, jeune, sain fort. L'association familiale, on a marié, on a متزوج et père d'une fille de 3 ans. كانت عنده واحد الابنة où il a une mère de 64. Donc une association sociale du condamné, instruit et éduqué, appartient probablement à la bourgeoisie. Un crime commis, crime de sang. Prénom de sa fille Marie, الاسم ديال الابنة ديالو كان سميتها Marie. Son amour d'enfance Peppa. Donc, on a les autres données, les figures de style, les métaphores, les comparaisons, l'argument contre la peine de mort. Donc, on a كتفكروا حنا كنا كنشوفوا لي زارغومون اللي كان الكاتب كيحاول يوصل لنا الفكره اللي كان كيبغي يوصل لنا. هو كان باغي كيحاول في الغموض انه يقنع الناس انهم يتخلاو على هاد الفكره ديال الاعدام، يعني هاد العقوبه الجزريه اللي كتوصل حتى الاعدام كان بغى يحيدها هو بطريقه او اخرى. يعني هاد التعطش للدماء ان كانوا في داك الوقت في الدول الأوروبية، يعني كان اللي كيدير واحد الجرم أنه كان أقصى العقوبات هو الإعدام. كانت تما واحد الساحة، كتكون عندهم واحد الساحة فين كينجزو هاد الإعدامات هادي، وكانت أمام المرأة ديال الناس كاملين باش ياخدو العبرة زعما. lieu de l'exécution, la place de grève. هاد لا place de grève هادي هي البلاصة ديال الإعدام، هاد البلاصة de grève. durée de séjour en prison هنا 6 semaines. شحال دوز في الحبس. donc دوزو Antigone. Fiche de lecture de l'Antigone, titre de l'œuvre Antigone, auteur. L'auteur et siècle, John Henry, le 20e siècle, date d'écriture et de présentation, pièce écrite en 1942 et présentée en 1944. Le genre, tragédie moderne. Les personnages principaux donc العناصر الأساسية اللي هما أنتيغون اسمان، أنتيغون الأخت ديالها اسمان كايون و إيمون. هنا l'époque de l'action antiquité grecque. lieu de l'action palais de Thèbes، يعني ديك المملكة فين كانت ديال l'action. composition pas d'acte ni de scène. registre de langue هنا langue فاميليا كان كيطغى اللونغ فاميليا حيت كان كيدور بيناتهم الديالوج، يعني لي بيرسوناج كان الاكثريه كيدور بينهم الديالوج. وكان حتى اللونغ كورون زوسي، يعني كان ادابتي الغرامير و حتى هو في دي شابيتر، ولكن الاكثريه كان طاغي اللونغ فاميليير. registre ou tonalité de la pièce هنا registre tragédie، هنا كاينه لا تراجيدي يعني المسرح، يعني règle classique هنا respect de la règle des 3 unités lieu temps l'action، يعني كانوا هما في لي règles اللي كانوا كيحترموا المكان والزمان. après كما هادي حتى هي الفو لي ميموريزي، راجعوها مزيان. انا نخلي لكم هاد لي دوكيمون، نخليهم لكم هنايا، نصيفطهم لكم في واتساب ان شاء الله. وتا هاد الفيديو وهادو خاصهم يتحفظوا، هاد لي فيش ليكتور خاصهم يتحفظوا عن ظهر قلب، حيت هادو تقريبا واحد 5 بوان ما خاصهاش تضيع.